Assalamu alaikum, welcome back. Suratul Waqi'ah memorization word by word. Let's memorize. Today we'll memorize inshallah ta'ala 5 ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيتم النار التي تورون أفرأيتم النار التي تورون Again. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون أأنتم أنشأتم شجرتها أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون أم نحن المنشئون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين تذكرة ومتاعا للمقوين نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم فلا أقسم بمواقع النجوم فلا أقسم بمواقع النجوم صدق الله العظيم. Welcome to next part of Suratul Waqi'ah memorization word by word. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.